السلام عليكم ورحمة. هذا okay اكبر شرموط السوري، خلكم معي ثواني. قالت لي وين بألمانيا؟ قلت لها بشتوتغارت، ما شفت غير فرط الضحك. ايوه هذا غير شبه. قالوا انا بشتوتغارت. قلت له شو عم تسوي بشتوتغارت؟ قال والله نزلت سياحة. ما بجي مايك. بعت لي الموقع، طلعت تحت بالمدينة جنب ال Bahnhof اخذ بيت. الا بدنا نبله صاحبي. هاي عمرها اذا انا جيت على المايك 35 سنة، هاي اذا بتبله فيها بينام جوا. بس ببقى تحت. لك كويس خلينا. لك شو خير لينا جايبوا لي لا وحدة؟ لك بس تكون استفدت شيء من البرنامج امر الله، بس صار لك 3 سنين. رفضت يمكن تطردني، بس برفع يدي، خلكم معي عشان ما لازم تطردني. 5 شيء هيك شغلة 5 6. حذفت الشات بس بعدين يعني رفعتي اجرك طلعناكي رديتي نزلتي. هالمرة بدي شنقلك. شكلك او حط على السعودية بنت الكلب. انت عم تشتمني وتطردني، انا عملت لك ايه؟ لا بالغلط. لا بالغلط ولا شيء، لو جاي فوتي اذا فاتت طردها. من هي هذه؟ ما اعرفها. وهذه من؟ ما اعرف. مشان اثبت الغلط. خليكم معي ثواني والله بتضحكون. هلا بالسارة، هلا بالحجية. بس ثواني خليكم معي. زمان الحجي سارة ما شفناها. خليكم معي بس ثواني. هلا صباح النور. هذه بنت القحبة سالفة سالفة. المهم بقفل. غزل كيف غزل؟ اشتقت لك انا اليوم بحكي لك. عندي صوت. ايوه سمعت صوت هذه. لا لا وين صوتك انت؟ الو غزال. حتبدأوا تتسلوا عليها، اقفل الحفلة كلها وامشي. الو لك هيدي طارت ورجعت ما عندها صوت يا زلمة. هي وكارولوسي. انا بحس لك العطل حكومة. طب خلص خلينا نلعب. مبالغة. لا سورية تتكلم مصري. ماشي تسلوا. غزل جربي شغلة غناي بلكي بيطلع صوتك. غزل جربي شغلة غناي بلكي. بقول لك ايه، المايك نفسه بيجيب صوت، ها ما تهزرش وريح جمالك انت. ده انا ذات نفسي ما صوتي بيتكرر، استغفر. اسكت لا ترد. ذكرتني بيوم من الورد. حاتم نورد والله اشتقت له، وين شو اخباره؟ قال حسيتنا بنكرهها، انت اللي هيك حسيتي؟ قال ايه، انت اللي بدك دليل والله بلا.